شباب، راح نسوي لكم تقييم حسابات، راح نسوي لكم تقييم حسابات. خلينا نشوف هذا الحساب الاول. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اول ما بدينا بريال مدريد، سحر وشعوذه. اول واحد دخل، هي هي، ملعب ريال مدريد اساسيين ومخلي لاعبين برشلونة احتياط. الرجال قوامون على النساء، الرجال قوامون على النساء. شوف هسه ذولا ناجحين متخرجين، لاعبين برشلونة متخرجين، يعني يلعبون وقويين، اقوى لاعبين متخرجين. فذول يلعبون تصفيات بيناتهم، يفوز واحد من عندهم، النوبة عود يتخرج يوصل يم لاعبين برشلونه. شوف لاعبين برشلونة ايش قد عظماء لاعبين برشلونه. ال rate مالتك 3157، العلم الجزائر، المدرب تشافي الونسو، يلعب هجمات مرتده. حلو حسابك، حسابك يسوى 2 بربع حبيبي، حسابك 2 بربع، بالعافية عليك. كلش حلو حسابك، 2 بربع. يلا حبايب قلبي، تكبيس و share، شاركونا البث، سووا لنا مشاركة للبث. يلا خلينا نشوف هذا، 2936، ريال مدريد، يعني مو ذاك الحساب القوي. المدرب بيكن باودر، يعني مو ذاك الحساب القوي. 3 بربع حبيبي حسابك، حسابك 3 بربع، بالعافية عليك. حبايب قلبي، تكبيس و share، شاركونا البث، سووا لنا مشاركة للبث. يلا يا شباب، خلينا نشوف هذا الحساب ايش قد يسوى. لاعبين برشلونة حبيبي، سعرك 3 ملايين دولار، 3 مليون دولار حسابك، حسابك يسوى 3 مليون دولار، بالعافية عليك. بدون ما اشوف ال rate وبدون ما اشوف المدرب، بما انه كلهم لاعبين برشلونة، 3 مليون دولار حسابك يسوى. خلينا نشوف هذا الحساب ايش قد. 3189، مانشستر يونايتد، عندك المدرب ابو مريم كاسياس. حلو حسابك، حلو حسابك، 3 ب2000 حبيبي حسابك، 3 ب2000، كلش حلو، 3 ب2000 حسابك، بالعافية عليك. خلينا نشوف هذا الحساب ايش قد يسوى. خلينا نشوف هذا الحساب، 3161، علم العراق، حلو، ميسي اساسي كابتن مخليه، كلش حلو. 500 دينار حسابك يسوى. يريدني اقيم حسابه لازم يتابعني وش اسمه ويدخل البث. شباب، الما ضايفني خلي يضيفني، حبايب، الما ضايفني خلي يضيفني. يلا حبايب، تكبيس و share، شاركونا البث. 3176، علم العراق، المدرب ارتيتا، حلو حسابه. ميسي عنده 106، كلش حلو حسابك، كلش. 2000 وربع حبيبي حسابك، حسابك 2000 وربع. شباب امانه، تكبيس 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 على 70,000، تكبيس على 70,000. خلينا نشوف هذا الحساب ايش قد يسوى. 3251، اوه، عنده شو اسمه سواريز، بيليه، عنده هذا اللي يلعب ميلان، نيمار. كلش حلو حسابه، كلش حلو حسابه. الكابتن مالتك كوستاريكا، يعني زين، حلو حسابك. المدرب بيكن باودر، العلم تركيا. حبيبي حسابك يسوى 1000 دينار، كلش حلو حسابك، حسابك يسوى 1000 دينار، بالعافية عليك. يلا حبايب قلبي، تكبيس و share، اكثر واحد يشارك ويكبس خوش ولد. يلا حبايب قلبي، خلينا نشوف هذا، 3096، علم العراق، المدرب كابيلو، مو كابيلو، شو اسمه هذا، جلوب. يعني مو ذاك الحساب القوي الصراحة، مو ذاك الحساب القوي. 2 بربع حبيبي حسابك، 2 بربع، بالعافية عليك. شباب، تكبيس و share، شاركونا البث، سووا لنا مشاركة للبث، شدونا تكبيس. يلا يا ولد، خلينا نشوف هذا الحساب، خلينا نشوف هذا الحساب. 3200، قلطة سراي، المدرب ابو مريم، الكابتن مالتك دوناروما. ميسي ليش مخليه احتياط؟ يعني مو ذاك الحساب القوي الصراحة. ربع دينار حبيبي حسابك يسوى، حسابك يسوى ربع دينار، بالعافية عليك. يلا خلينا نشوف هذا الحساب اللي بعده، نشوف هذا الحساب اللي بعده. شنو ايش يلعب هذا؟ معقول يلعب PES لو شو يلعب؟ 3169، المدرب شو اسمه هذا مارتينيز، يعني مو ذاك الحساب القوي، مو ذاك الحساب القوي. ربع دينار حبيبي حسابك يسوى، حسابك يسوى ربع دينار، بالعافية عليك. يلا شباب، تكبيس و share، شاركونا البث. نشوف هذا الحساب ايش قد يسوى. هاي شنو؟ هاي جاي ايش يسوي هذا؟ يا معودين، ماكو هيجي تشكيله. الكرات العرضيه، كان يلعب كرات عرضية هيجي. مدربك ابو مريم، 3179، يعني مو ذاك الحساب القوي.